أنا أحب أن أتسوق في هذا السوق. أمي خذيني معك إلى هذه الحديقة، أنا أحب ذلك. واو. Thank you. يكتشف الغامض والمحيط. مررت بخاطري فكرة، عبرت ظلت الذكرى. شوق يدفعني لأراها، أمي ذكرى لا أنساها. أبي أوصل أخواتي بي وأراح الباب. هم أصدقائي أعزائي هنا. في يوم همست في أذني من يمسح عن قلبي حزني. نغم نغم نغم، لا أدري ماذا جرى، كيف استيقظت اليوم. الكبير ماجد على منشدي. مرة في حينا زارنا فيل ظريف. حلمنا نهار، نهارنا عمل. ضمي يا أختي ضميني. حلمت حلما في زمان. اليوم رح نحكي عن الدبلجة العربية لبرامج الكرتون، وبهاي المناسبة رح ندردش مع صوت من أروع الأصوات بالوطن العربي، وهي هالة عودة. مرحبا. اليوم معنا حدا من أروع الناس اللي اشتغلنا معهم، لأن صوتها كثير بجنن وأكيد سمعتوه قبل هيك. على العكس من والديك تماما، أشك بأنك ستقدرين على نسيان خالتك أوديليا. لا تبدو حرارتك مرتفعة. هل ستعود إلى الأرض مع أبيك يا أيهم؟ جولي، بونجورنا. ثقبي أرجوك، ثقة. افتحوا الباب، هناك خطأ. شيكو، لا أدري إن كانوا قد اشتروا كعكاً. أنا سأبقى هنا لأساعد الأمير على جعل هذا الكوكب مكاناً جميلاً للحياة. إني أعتقد أن هذه البحيرة لها معان كثيرة يا هل أستطيع رؤية منزلك من الداخل جدي؟ جولي مع أنجلينا. لا يوجد لدي وقت والي، من المفروض أن نقابل تشيت في السينما حيث يعمل. ما الذي تريده منا بالضبط؟ تم إنقاذهم وسنكون معا دائما. أنا بريئة. حان الوقت المناسب. نعم، إنهما يستحقان هذا المنصب. هذا الثوب لا يناسب أحدا غيري. أنت مغرورة. المعذرة، لكن هذه ردة فعل غير مقبولة. لا بأس، كذلك لا نعرف طباع والدي سيكو ولا نعرف ما يحبانه. ثانك يو، شكرا كثير حبيبتي. فاليوم بدنا نحكي عن الدبلجة والأداء الصوتي، يعني معنا من أفخم الأصوات بالوطن العربي بهالموضوع. خلينا نحكي عن الطفولة. أنت شو برامجك المفضلة، وأنت صغيرة كنت تحضري، وبرأيك شو هي القيم اللي كانت تعطيك إياها؟ كنت كثير أحب شو اسمه ساندي بيل. توم اند جيري طبعا كثير. عدنان ولينا بلا حضرت منه شيء، بس لا بتعرفي أكثر من عدنان ولينا كنت أحضره، بس إنه في كان شو اسمه في بالي الأغنية سندباد. كثير كنت أحبها. لما كبرت وحضرته وأنا أكبر إنه كثير كانت الدبلجة تبعته مش كثير مزبوطة 100%. بس إنه كان حلو. وأنا صغيرة من الأشياء اللي كنت أحضرها العربية ليدي أوسكار، كثير كنت أحبه أنا هذا. يمكن لأنه كانت البنت يعني هيك انه بتعطي هيك، بتعرفي كيف كانت عامله ولد هي وهيك، فانه زي كانه عندها شخصيه، قصدي انه دائما هيك بيعطوا انه البنت زي كانه كثير مستضعفه وكذا، فانه كان عاجبني انه هيك زي كانها فارسه وشجاعه وقويه وهيك. حبيت هذا الاشي فيها مثلا. حلو. نحن في شيء قريب من هيك، الجاسوسات. 3 جاسوسات بيواجهوا الخطر، بيواجهوا الاشرار حتى يحموا العالم، فكثير كانوا هيك بيعطوا زي رول موديل انه البنوته هيها بتحارب. أبرز الأعمال والبدايات. أنت اشتغلتي بصاحب الظل الطويل، فبدنا تحكي لنا عن. بس تعرفي أنا اشتغلت قبله بشغلة، أول شغلة كنت اشتغلتها اللي هي كانت بالفتى النبيل، دور كوكي الصغيرة. ترى هل هو كبير كفاية؟ على فكرة كنت لساتني بدرس. حلو. عشان هيك انا بس هيك يعني ما بعرف، لما انتوا جيتوا تشتغلوا معي فهيك ذكرتوني بجد، يعني اوكي ما كنت قد جنى، بس انه يعني كنت يعني كنت لساتني عم بدرس، عرفتي؟ فكان انه رحت على الاستوديو هيك، وكنت كثير مبهوره. كنت انا دائما
اضلني اعمل زي كيف مقالب وهيك، واضلني احاول اصغر صوتي على التليفون وهيك. فبعدين لما رحت انه احضر هذا الاشي الكرتون وهيك، انه كتير انبهرت كيف عم بيعملوا هاي الاشياء. ما كنت رابطته بعقلي انه في ناس قاعدين باستوديو بيسجلوا هذا الشيء، عرفتي؟ لما رحت فانه كنت كتير حابه، فصرت اضلني اروح اتفرج وهيك. فهذا كان عمل كوكي اذا بتتذكروا، بلشت بالاخر، يعني بلشت مثلا يمكن بحلقه 20 قلت بليز خليني انا اعملها، خليني اجرب انا اعملها، خليني كذا. فالمهم ما كانوا كتير مقتنعين لانه هي طلعت شخصيه رئيسيه وهيك، بس انه دخلت اجرب. وامل الدباس جد شخصيه كتير رائعه، بتجنن، انا كتير بحبها. بالنسبه لي يعني بعتبرها رول موديل جد يعني. كتير ساعدتني وهيك. هي قالت لهم لا والله كتير حلو صوتها، خليها تجرب، خليها ماشي. كان كل الوقت انا شغلي معها اساسا. حلو. هي لانها كانت الفتى النبيل. اما بالنسبه لصاحب الظل الطويل، انه قد ايه القصه حلوه، فاحكي لنا. كتير حلوه. مع انه انت كنت شريره. انا كنت شريره. بس احكي لنا شريره مغروره هي يعني. كانت شايفه حالها. لانها غنيه. جودي، جئت للتسوق أيضا؟ جيد، ولكن لماذا على زهرة الحائط أن تتأنق؟ احترت ماذا أفعل بالمشتريات، أتساعدينني؟ فاحكي لنا عن هاي القصة أكثر. هاي القصة كتير معروفة أصلا، يعني هي قصة أجنبية وانعملت أفلام وانعملت مسلسلات وانعملت أكثر من إشي. بس يعني هي الفكرة تبعتها زي سالي وأميلي. اكزاكتلي، إنه يعني كيف إنه الإنسان يعني حتى لو كان فقير وكذا، يعني إنه يعني لازم يكون الأصدقاء مع بعض، ما حدا يستضعف حدا مثلا، إنه يعني يعطوه القوة منهم، يعني هيك شيء. ما بعرف، بتعرفي شغلة ما هي هاي بضل في يعني وجهات نظر بهاي الأمور. عرفتي؟ يعني مثلا كتير اوقات في وجهات نظر على مثلا حتى قصه المسلسلات اللي كنا نحضرها قبل، انه في كتير ناس مثلا ضد مساله انه الخيال اللي كنا نحن نحضره وكذا. انا مثلا مع هذا الاشي، مع الخيال. صح، كثير من افلام الخيال العلمي حاليا عم تصير حقيقه، فانه كثير حلو انه نحن نكون متقبلين لهذا يعني اي روبوت. مين عمره تخيل انه روبوت يكون عندها الارتفيشال انتليجنس تقدر تتفاعل وتحكي. بالضبط. فهاي الاشياء في صوفيا. في صوفيا. I will destroy humans. لو كمان بتعرفي شغله، لانه انا كثير انا ام انتو انرجي هلا، وحتى يعني عم بحاول اعمل يوتيوب فيديوز عن هذا الموضوع. كانوا يقولوا ليش عم ليش وين سرحانه، يور داي دريمينج وما بعرف شو كذا. انه بالعكس، انه اهم شيء بالحياه انه يكون في عندك خيال، تو داي دريم، تحلمي، لانه هذا هو اللي بيخلي البني ادم يكون عنده طموح ويعمل إشي بالمستقبل. يعني انه تضلك انت بس هيك حد نفسك او حد ابنك او الاطفال يعني يكون حادينهم نحن، هذا بالعكس ما بيخلي البني ادم انه يكون في عنده اي طموح، ما بيبدع، يعني ما في ابداع. الخيال يساوي الابداع 100%. احنا كمان جزء كبير من صناعه الالعاب لازم حتى تساتسفاي الحد اللي عم بيلعب انه يكون في كتير عجقه وكتير خيال. ما لازم يكون فيه شيء واقعي. بالضبط. يعني الواقع هذا اسمه واقع، يعني تخيل شيء يعني معناته واقع، يعني بيوقع على الارض، يعني واقع، يعني شيء مش يعني يعني لازم نلزم فيه. بالضبط. وكمان في كتير دراسات بتحكي يعني انه حتى هذا الواقع اللي نحن بنعيشه ممكن يكون كذبه. في كتير زي الاكوان والعوالم بالضبط اصلا وهم. وانه يعني هلا مثلا نحن الحلم ممكن يكون إشي حقيقي والواقع ممكن يكون إشي كذب، يعني يو نيفر نو. هلا في كتير شغلات اوقات بتبطلي عارفه انت حلمتي بهذا الشيء صار ولا كان إشي حقيقي. صح. هلا هلا رح تغطي كثير من هاي المواضيع على هير يوتيوب شانل، فشيكوها بليز بليز بليز. الكرتون اليوم ممتع او سطحي؟ شو رايك بالانيميشن اللي عم بصير هاي الايام والكرتون اللي هاي الايام زي جامبل، سبونج بوب؟ الى المكتبه حيث الكتب في الثلاجه. مهبول غير معقول. جسدك يبدو أكثر قوة. هذا بسبب سروالي الطويل. كفك. سأصبح ملكة الغباء. واو، حفل منزلي يقام داخلي. لماذا لم يدعني؟ أظنني مدعو حيث أنني البيت. انظر يا سريع، لدينا الكثير من الأصدقاء الجدد. لو أكلت السكاكر أو أكلت الفروج، بنظر أمي شاطر وتدلعني عجعوج. أكل ما أحب والكالوريز آخر همي، لأنني صغير وهذا ما تريد أمي. هل أنضم إليك؟ أرغب في احتساء الشاي.
هل بتدعمي إنه يكون هيك يعني مثلا سالي ريمي التعلق بالأم وهاي المشاعر كلها المختلطة الصداقة وهيك؟ هسا بجامبل هدول بيكونوا كتير سطحيين هذا النوع من البرامج، فأنت هل تدعمي أو لا وليش؟ برأيي اوكي كتير حلوين هدول المسلسلات اللي كانت فيها حزن وهيك، بس يعني انا شوي اجينست هاي الاشي صرت، لانه نحن بالاخر يعني مش ضروري نحزن لهالدرجه يعني صح؟ يعني اوكي بدنا نتعلم مشاعر حلوه ونعلم اطفالنا انه مثلا يحسوا بغيرهم، نعلمهم الاخلاقيات الحلوه، بس انه نحن بدنا نكون سعداء بحياتنا، ليه بدنا نكون حزينين؟ بقول لك هاي كلها بتقلل الفريكونسي تبعتنا. مش صار كثير بضلني احكي على قصه الطاقه، اذا بتحضري اخبار او بتحضري اي شيء فيه حزن طاقه بيقلل من الفريكونسي تبعتك، فبتكون انت حزينه اكثر. فلا نحن بدنا اطفالنا يكونوا سعداء، فليش ما نقدم لهم اشياء فيها سعاده؟ هاي اولا. بس انا ام اجينست كمان الاشياء اللي فيها عنف، لانه كمان نحن ما بدنا نعلم الاطفال العدوانيه، وهي شغله كثير هم عم بيروحوا فيها، ولا الاشياء السخيفه اللي ما لها معنى اللي بالاخر عم بتقلل من القيم اللي عندنا. نحن بدنا جيل يعني عنده قيم، عنده خيال، بدنا يطلع من عندنا ناس مبدعين بالاخر، صح ولا لا؟ بدنا نغذي عندهم الخيال. خلينا نحكي من 20 سنه او من 10 سنين كانت البرامج الكرتونيه بالاخر عندك نقطتين، عندكم نقطتين، انه ايش هلا شو بيختاروا عندنا هون المنتجين ياخذوا واشياء ويدبلجوها، لانه في كمان كونتنت كتير احسن برا عم بيكون، بس مش عم يشتروه هون، صح ولا لا؟ شو السبب؟ انا ما بعرف، يعني ليش بيختار؟ يمكن ارخص بالنسبه لهم من الناحيه الانتاجيه، فبيجيبوا برامج مش كتير مهمه. في يعني برامج بالاخر مهمه مثلا عم تنشغل برا بديزني وباماكن تانية في لها قيمه وما بتنشرى، وزمان كانت عم تتاخذ هاي الاشياء، هلا لا. وبنفس الوقت حتى في توجه برا صاير وين ما كان للعنف، وهذا اللي انا مثلا عم بحس انه مو حلو. يعني بالاخر عشان هيك عم تلاحظي كل الاولاد حتى مش بس بالكرتون، حتى بالجيمز يعني في كتير عنف، حتى الاطفال صايرين عندهم عنف كتير شديد بسبب هاي الاشياء، وهذا الشيء مو حلو. الالعاب اللي بتنجح حاليا هي العاب العنف عن جد، لانه هيك بتريح اللاعب، هو الساتسفاكشن تاعه. والله البشر بينبسطوا لما يكسروا ازاز عنيفين عم بنصير، صح؟ هاي حسب الدراسات اللي عندنا احنا بالالعاب، فانه الساتسفاكشن تاع اللاعب هو بالعنف بيكون. بالضبط. انا بشوف كيف مثلا ابن اختي يعني كثير بيحب هاي الالعاب الحربيه اللي ما بعرف شو كذا، واكثر من حدا عم بشوفه هيك بيعمل، ما بعرف للاسف جد. فما بعرف يعني، بتعرفي انا مثلا بحب انه مثلا فكره انه نحن كعرب نحن نحاول نعمل الكرتونز هيك، في محاولات ناس بيعملوا which is nice، وتكون في افكار يعني مثلا قصص مثلا قديمه زي كليله ودمنه وما بعرف شو والف ليله وليله، ويعني في كتير اشياء وشهريار يا انه واي نوت. بس بتعرف ما هي كمان هاي الاشياء بتكلف، فعشان تكون بمستوى يعني جيد بدها تنشغل ويندفع عليها مصاري، بدها سبونسرشيب او بدها ناس يكون يعني منتجين كبار حتى انهم يعملوها. بتعرفي فيلم بلال مثلا؟ أتريدني أن أنزع القيود؟ كتير ممتاز، كتير حلو عن جد، كتير حلو. بس هذا يعني كتير انصرف عليه وعدد سنوات 100%، 3 سنين كأنه. كتير حلو. أنا كنت بتمنى لو إني بعمل فيه صوت جد، بلا والله كتير تضايقت إني ما عملت فيه صوت، يعني إنه هذا هيك إنجاز كتير كبير عربي. جد كان لازم جابوا كل العرب الموجود. ما هو هاي الأشياء نصيب ما كان لي نصيب بالموضوع. رح أضطر أقاطع هذا الحوار الحلو لأنه الفيديو صار طويل، بس المقابلة ما خلصت ولسه في كتير أشياء حماسية ورائعة رح نحكي عنها، بس تركنا لكم إياها للفيديو الجاي. لا تنسوا تشغلوا جرس التنبيهات لأنه الفيديو الجاي رح يكون كتير حماسي، ولا تنسوا تشتركوا بقناة هلا عودي على اليوتيوب، عم بتغطي كتير مواضيع عن الطاقة وأشياء كتير حلوة. القناة بالدسكريبشن. احكوا لنا تعليقاتكم تحت، وشو أكتر برنامج كنتوا تحبوه وانتوا صغار. وسلام.
نحن بلشنا قبل مصر اشتغلنا اشياء بلا لازم نحن ندعم اللغه الفصحى، بلبق للهجه المصريه، بلبق للسوسايتي الناس متعودين انهم يسمعوا اللهجه الدارجه اكثر. في مشاهد كانت تاخذ معي ساعتين، بليز خلينا نعمل مسلسل بس مره هيك تجربه نعمله مثلا باللهجه العمانيه، والله رح يطلع كثير حلو. بخافوا لانه المحطات ما يعجبها. كثير بحب التمثيل اكثر. سيدريك، أنا أحب أن أتسوق في هذا السوق. أمي خذيني معك إلى هذه الحديقة، أنا أحب ذلك. واو. الدبلاج منقرض تقريبا، انا حاسسته بالبلد، يعني بطلنا عم نشتغل هيك شيء، عم بتقرب بين الثقافات. انه ليه من هلا نضيع وقتنا وندرس شيء عارفين انه ما له سوق. عم تحكي بشغله كثير خطيره، عندي بيج كويستشن مارك عليها. عم نضيع سنوات من عمرنا